صبحكم الله بالخير مشاهدينا من جديد. يعاني العديد من الأطفال من اضطرابات في الطرق التنفسية العلوية التي تؤدي طبعا للشخير وصعوبة التنفس، وخاصة في فصول التحسس كالربيع والخريف. ويلاحظ طبعا ازدياد هذه الحالات بسبب تلوث الجو. اليوم بنتكلم عن أحد أهم أسباب هذه الاضطرابات، وهي ضخامة طبعا الناميات الأنفية، مع ضيفتنا الدكتورة نانور جغليصيان، استشارية أمراض أنف وأذن وحنجرة في مستشفى الزهراء بدبي. وفي بداية حديثنا نصبح عليك بالخير دكتورة. صباح الخير. منورتنا في صباح الدار. أعتقد موضوع مهم نتكلم فيه، لأن يمكن في كثير من الأمهات لا يدركون أن عندهم يعني هذا النوع من فيشوفونه أمر عادي. نعم. وممكن الطفل مع العمر يتأذى أكثر، يعني فلازم يكون في يعني معلومة عند الأم، وإن شاء الله تكسب هذه المعلومة مع الدكتورة نانور في حوارنا. ولكن قبل هذا الحوار خلونا نروح نشوف تقرير فيه يعني كيف هي مشكلات ضيق التنفس والشخير عند الأطفال، والتي قد تبدأ في سن مبكرة جدا. نشوف هذا التقرير ونرجع لاستكمال حوارنا. أنا عندي بنت، أنا وجوزي لاحظنا إن عندها مشكلة في تقريبا في مناخيرها. بحس ساعات إن هي مسدودة، أو وهي بترضع مثلا مش بحس إن هي عارفة ترضع، كل شوية تخرج بقها. موضوع إن هي وهي نايمة دايما بتشخر، ده خلاني إن أنا لازم أروح لدكتور أطفال. رحت لدكتور أطفال بتاعها، وهو بقى حولني لدكتور أنف وأذن عشان نشوف لو في حاجة في مناخيرها، أشوف أتست مثلا اللحمية، أشوف اللوز، ممكن يبقى في مشكلة في الحاجات دي يعني. بعد ما الدكتور حولني لدكتور أنف وأذن، رحت وسألت أعرف إزاي الكيس بتاعت بنتي أو الكيس بتاعت أي حد، أي أم تعرف إزاي الكيس بتاعت بنتها أو ابنها إمتى تتعالج وتخف عادي بسرعة، أو إن هي تعمل عملية لازم. رجعنا لكم مشاهدينا مع ضيفتنا الدكتورة. دكتورة، في بداية حديثنا خلينا يعني نتكلم عن نقول الإشكاليات أو الشكايات، الناس اللي تشتكي من الأعراض الأنفية الأكثر شيوعا، أو خلينا نوضح كلمة الناميات لمشاهدينا في بداية موضوعنا عشان يمشون معنا يعني حبة حبة. طيب، عند الأطفال طبعا خصوصا. عند الأطفال خليني صباح الخير أول شيء. خليني أبلش وأقول أشياء الشكايات اللي بنشوفها عند الأطفال. الشكايات الأنفية عادة هي انسداد الأنف، سيلان الأنف، ورعاف أو دم من الأنف. ومن أهم أسباب انسداد الأنف ومن أهم أشياء الأسباب عند الأطفال هي ضخامة الناميات. نعم. اللي هي اللحميات. اللي هي اللحميات أو أدينويد بالإنجليزي. نعم. ما هي الناميات؟ ما هي الأدينويدز؟ الأدينويدز هي جزء من النسيج اللمفاوي. نعم. مثل اللوزات اللي موجودة بالبلعوم الفموي أو بالحلق. فالأدينويد الناميات موجودة بالقسم الخلفي من الأنف بالبلعوم الأنفي. فإذا فتحنا الفم نشوف اللوزات، بس الناميات ما بنشوفها. نعم. ما بنشوفها لأنه بالقسم العلوي. موجودة بشكل طبيعي عند الأطفال. نعم. ولها دور عند الأطفال حتى العمر 7-8 سنين. نعم. شو دورها؟ دورها هي خط الدفاع أول مع اللوزات، الدفاع الجسم ضد الجراثيم والفيروسات. حلو. فالناميات تلعب دور لتسد وتمنع دخول الجراثيم اللي بتدخل عن طريق الأنف وعن طريق الفم، واللوزات تلعب دور لتسد ومنع مرور الجراثيم من الفم إلى داخل الجسم. نعم. فهو نوعا ما بتعطي حماية ومناعة للجسم في السنين الأولى من العمر. نعم. يعني نحن عرفنا اللحميات اللي هي نقول أكثر الأسباب عند الأطفال شو يعني. نعم. الناميات اللي هي اللحمية والسيلان. والسيلان الأنف. فمن أشياء أسباب سيلان الأنف لازم ننتبه هون أن السيلان مؤقت ولا السيلان دائم. إذا السيلان مؤقت
الشائع جدا نرشح او التهابات مجال بتاثر الجو او غيره. نعم، طرق تنفسيه العلويه. اما اذا السيلان دائم فلازم ننتبه الى نوع السيلان. اذا في سيلان دائم مائي عاده بيكون سيلان دائم من التحسس. نعم. فلازم نفتش عن اسباب التحسس عند الطفل ونعالج حاله التحسس. نعم. اما اذا في سيلان مخاطي قيحي دائم على طول، مخاط اخضر سميك من الانف، سيلان دائم من الانف، نعم. فهذا عاده بترافق مع التهابات اللحميات او التهابات الناميات المتكرره. نعم. فلازم نتحرى عن هذه الحاله. وفي لازم ننتبه لموضوع اذا السيلان ثنائي جانب ام احادي الجانب، يعني السيلان عم يجي من طرف واحد من الانف او من الطرفين. اذا لدينا السيلان أحادي الجانب قيحي ذو رائحة كريهة جدا ومزمن، نعم. فلازم نشك بهالحالة بوجود جسم أجنبي بالأنف. فالأطفال بنعرف أنه كثير بيلعبوا بالأجسام وبيحبوا يدخلوا أجسام أجنبية بالأنف، نعم. بالأنف والأذن. صحيح. فأحيانا الأهل ما بيلاحظ أن الطفل وضع شيء بالأنف، فأحيانا بيلاحظوا فقط العرض اللي هو السيلان أحادي جانب. نعم. لازم ينتبهوا إذا في هيك شيء أنه ياخذوا استشارة الطبيب ويشاهدوا إذا في شيء داخل الأنف ولا. طيب الحالة الثالثة اللي هي الرعاف، يعني تفسرين. الحالة الثالثة هو الرعاف. الرعاف معناته أن خروج الدم من الأنف. نعم. رعاف عادة نوعين، رعاف أمامي ورعاف خلفي. نعم. الأشيع شيء عند الأطفال هو رعاف الأمامي. نعم. اللي بيحدث على حساب الأوعية الدموية الموجودة بالقسم الأمامي من حاجز الأنف. نعم. في منطقة نسميه ليتلز اريا، فيها ضفيرة من الأوعية، مجموعة من الأوعية اللي تسمى ضفيرة كيسلباخ. نعم. هذه الأوعية تحتقن وتكون الغشاء المخاطي بهالمنطقة دقيقة كثير، ضعيفة وجافة كثير، فأي حركة بسيطة أو ضرب بسيط على الأنف تسبب أنه الرعاف عند الطفل. جميل. فبهالحالة شائع جدا، وخاصة شائع بجو الحار والجو الرطب، شائع عند الأطفال اللي بيحبوا يلعبوا بأنفهم كثير، يقوموا بخدش يعني. نعم. نعم. إذا الرعاف صار مزمن وعم بيتكرر كذا مرة، فيجب أن الأهل أن يطلبوا استشارة الطبيب بهذا. نعم. الموضوع. طيب دكتورة نانور، يعني أنا تعمدت أني أسألك عن المشكلات عشان نفهم، لكن خلينا نركز أكثر على الناميات اللحمية. نعم. يعني هي أول أسباب يعني صعوبة التنفس عند الطفل وانسداد نعم. مجرى التنفس. كيف يعني تقومون بالتشخيص عن هذه الحالة، طرق التشخيص عنها؟ هلا مثل ما قلت في بدايه حديثي انه وجود الناميات التونسلز طبيعي بالعمر عند الاطفال. نعم. ايمت نحن نعتبرهم مرضيه وغير طبيعيه لما بيكون حجم الناميات، خلينا نحكي عن الناميات، لما بيكون حجم الناميات ضخم كثير. نعم. وبيسد طريق التنفس، فالطفل ما بيقدر يتنفس من انفه بسبب وجود ناميات ضخمه كثير. نعم. بالبلعوم الانفي، وبيتنفس من فمه. فعند الطفل بيكون تنفس فموي، بيكون سيلان انفي دائم مثل ما قلنا قيحي، وبيكون ايضا الشخير، واحيانا يحدث توقف تنفس الليلي عند الطفل. نعم. فهذول الاعراض لازم الاهل هذه الاعراض انا اسال عن طرق التشخيص عن المرض. طرق التشخيص عاده مثل ما ذكرتي انه مكانه صعب. نعم، مكانه صعب يعني. وما فينا نشوف بالتنظير الامامي للانف. فالقصه السريريه تلجؤون الى الاشعه وغيرها، ونلجا للاشعه او تنظير الانف. اذا طفل عمره كبير فينا نعمل تنظير انف بالمنظار المرن، فينا نعمل بالمنظار المرن ونشوف الناميات. نعم. او اذا ما بنقدر نعمل تنظير انف نلجا الى الاشعه، فالاشعه بتعطينا فكره عن حجم البلعوم الانفي وحجم الناميات بالبلعوم. نعم. الانفي. الناميات اللي هي اللحميه ما لها اللحميه. نعم. يعني متى ممكن تلجا الام بابنها لعمل عمليه جراحيه؟
طيب متى تحتاج تسوي عملية جراحية؟ نعم، قبل ما نروح للعملية الجراحية، استطبابات العملية الجراحية، نعم. وجود الناميات والتهاب ضخامة الناميات التهابها المتكرر بتسبب مشاكل التهابات متكررة بالأذن الوسطى وتجمع نعم. السائل بالأذن الوسطى. نعم، وهذا بيسبب بدور نقص السمع. فكثير من الأحيان نشوف الأطفال اللي لديهم ضخامة بالناميات ومترافق مع التهابات متكررة بالأذن الوسطى والنقص السمع أنه لديهم فرط حركية ونقص بالتركيز. نعم. فمن أهم استطبابات استئصال الناميات هي ضخامة الناميات، نعم. وتسببها لتنفس فموي مزمن وانسداد أنفي. والاستطباب الثاني إذا ضخامة الناميات عم تسبب التهابات متكررة وتجمع السائل بالأذن الوسطى وعم تسبب لنقص سمع. نعم. طيب الآن كيف ممكن اللي هي العملية الجراحية اللي تجرى لله؟ أنا يمكن ذكرت لك قبل ما نبدأ الفقرة بأن أنا عندي أخ يعني الله يسلم عياله. نعم. يعني العادة أن كل عيال يجون عندهم الناميات اللحمية فيقوم يسوي لهم عملية، عارف الموضوع. نعم. يتغير شكلهم والصوت يتغير. نعم يتغير لأنه بيكون لديهم خنة أنفية كمان. أي. بس ما تشيل تستأصل اللحمية بترجع التنفس وترجع الصوت بشكل طبيعي. صوت محلى قبل العملية. زين. نعم. فالاستئصال بيكون عن طريق الفم. نعم. فيمكن الدخول إلى البلعوم الأنفي وتجريف الناميات من البلعوم الأنفي. نعم. وفي طريقة ثانية يمكن إجراء دخول عن طريق المنظار من طريق الأنف واستئصالها بنسميه بشيفر، نوع من الآلة اللي بتاكل تكشط نعم تكشط. نعم. اللحمية. كم ممكن عشان نتخيلها دكتورة كم ممكن يصل حجمها إذا أشرنا بالإيد؟ هلا إذا أشرنا بالإيد يمكن توصل هيك إلى بوصة عادة بيكون نصف حجم اللوزات إذا طلعتوا شفتوا حجم اللوزات بالفم. نعم. لكن إذا متضخمة كثير أحيانا توصل لحجم اللوزات. توصل لحجم اللوزة. نعم. طيب أيضا هناك أكثر. طيب الرعاف أيضا كيف ممكن يعالج الرعاف؟ الرعاف في بعض الامور لازم ينتبه الاهل بالبيت. نعم. انه يستعمل هيوميديفاير مرطب بالبيت ليخلي الجو رطب اكثر. يعالج حالات سيلان الانف وحالات التحسس وحالات الرشح المتكرر. نعم. ويمنع الطفل من اللعب بالانف. واذا في جفاف بالانف يستعمل قليل من الفازلين مرطب يعني مرطب. نعم. للأنف لا يمنع جفاف الأنف. هذه طريقة يمكن الأهل ينتبهوا عليه بالبيت لا يمنع أو لوقاية من الرعاف. والجميل بأن الأهالي أيضا يثقفون أبنائهم دكتورة بأن إذا عندهم الحالة هاي يشرح له دائما أن أنت حالتك تحتاج واحد، مش هو فقط يعتني بالابن والابن ما عنده معلومة أنا فيني كذي وأمي هم يسووا لي. نعم. في البيت كذي. لكن لو ثقف الطفل بأن أنت حالتك تحتاج بأنك تهتم في نفسك وما تخدش الدنيا على أساس ما تصير معك، وهو يكتشف بأن الموضوع إيجابي معه وشوي شوي راح يقل لأنه عارف أني أنا ممكن أتصرف في هذا الموضوع. نعم. يعني مهم هذا يمكن تقدمونه أنتم في المستشفى دائما للأهالي والأمهات. نعم نشرح للأهالي، نشرح للطفل إذا طفل كبير وبيقدر يتفاهم معنا. وأحيانا نحتاج لنعطي قطرات أنفية مضادة احتقان لنخفف من احتقان الأوعية الدموية موجودة بهذه المنطقة. نعم. في حالات المزمنة اللي ما بتأثر فيها الأدوية نلجأ إلى كي الوعاء اللي عم بينزف. نعم. يعني نصيحة عامة نقول يمكن خلال حديث الدكتورة بأن من أهم الأشياء في المنزل بأن دائما يكون المنزل يعني نظيف ويعني تهوية جيدة، تهوية جيدة نظيفة، الابتعاد قدر الممكن من التدخين. نعم. نعم. خصوصا اللي يدخنون دائما بجنب أطفالهم يعني. نعم تدخين السلبي. التدخين السلبي. نعم. ولازم نخلي الجو رطب. نعم. ونعمل وقاية من إذا في وقاية من الأمراض قد ما بنقدر. وبالإضافة إلى الشكوك يعني إذا تشك الأم بطفلها أو الأهل يشكون لا تدع الشكوك مستمرة. خذ واعمل فحص مبكر على طول لابنك. نعم. عشان يتخلص من هذه المشكلة. نحن نشكرك دكتورة نانور غلسان
استشارة طب أو أمراض أنف وأذن وحنجرة في مستشفى الزهراء بدبي، على كل هذه المعلومات. أثريتينا، وإن شاء الله استفادة تعود لكل متابعينا في صباح الدار. شكرا لك. شكرا لاستضافتكم، وبتمنى لكم دوام الخير والصحة أجمعين إن شاء الله. مشاهدينا، تقدرون تتواصلون بآرائكم ومقترحاتكم من خلال هاشتاج صباح الدار، ولكن خلونا نطلع هذا الفاصل وأردي لكم. تريونا.